إيه شهرزاد، ماذا في جعبتك الليلة من خيالات وأوهام لتصرفيني بها عن واقع هذه الأيام؟ ألا تعلم يا مولاي أن السهم قد يرتد إلى راميه، وأن من حفر بئرا لأخيه أوشك أن يقع فيه؟ وليس هذا من النوادر، والمثال حاضر. تراه في قصة مشكاح وريمة التي غلبتها نوازع الجريمة، فرجعت إلى عادتها القديمة. تقولين مشكاح وريمة؟ إنها حكاية قديمة. مشكاح؟ فمن هو هذا المشكاح؟ مشكاح شطاح نطاح سؤول ملحاح، يميل مع الرياح، ولهذا كانت نهايته أليمة. وماذا عن ريمة؟ رجعت إلى عادتها القديمة. وما عادتها القديمة؟ بل من هي ريمة ومن هو مشكاح ذلك الشطاح النطاح؟ ما حكايتهما يا شهرزاد؟ هي حكاية 3 البنات اليتيمات، فاطمة وحالمة وكارمة. هاتي يا شهرزاد. حبا وكرامة. اسمع يا مولاي مما يرويه الرواة من قصص الحب والحياة، أنه كان وأيام كان ملك من ملوك زمان، صاحب هيل وهيلمان، اسمه السلطان صفوان. ولحكمة يعلمها الله